راجلي ما خلانيش ندوز permis واخا بفلوسي. هاي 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 على راجلي ما خلانيش ندوز permis. سيري ديريهم دبليج. تي هو راجلك حاط لك الرونج، يعطيك مصيبه. تي غتشدي كرتونه وانت ما باغيش يدوزك ال permis بفلوسك، c'est-à-dire هذيك الطوموبيله اللي ركبتي عليها السيليليه هي ديالو هي ديالك. هو راجل مجوجه وراجل معقد، ما قلنا لك فوتي، ما قلنا لك بعدي منه، ما والو. سير اختي ديري دبليج في يدك وهنينا. انا مزاوق، انا مزاوق. سير طاكسي حمار يوصلك فين بغيت. صافي مغرفتك وما جبدت لك واحد بحال ما هكاك ديرها صافي وحيد وسير بدلي عقليته. انت واش اخبارك؟ كاين الراجل اللي ما كيرضاش مرتو تسوق طوموبيل، كاين الراجل الا ساقت به مرتو يتخنق، كاين الراجل اللي ما يقدرش يعطي لمرتو في الدرب اللي ساكن فيه. وصافي حنا ما نبدلوش العقلية ديالو. صافي زماننا وراجلي وقرة عيني وراضيه. سيري ديري دبيليش، ديري طوانق اختي وبقاي تشوفي فيهم. واحنا غنخليوه، احنا كاع عطيناك خطه باش دوزي permis. والطوموبيل اش غنديرو؟ نحزقوها لك؟ اش غنديرو؟ ما عندنا باش. طحتي في تعازيله خايبه. لك الله، لك الله بنتي.